Fink! ما عرفتيني صح؟ وانا جاسوس. كلمت زياد ولد اخوي، يكلم خويه اللي اسمه عزره. بما انه زياد له علاقه باسرائيل، قلت له ضبطني مع خويك الاسرائيلي عشان اسير جاسوس وعميل مزدوج. يس، عميل مزدوج. اذا صرت عميل مزدوج، واحده من الثنتين، يا اشتهر ولا بعدين اكتب مذكراتي. ايش رايك فيني؟ لا انا بلتت.